العديد من النساء من دوالي الساقين، وهذا المرض يصيب جهاز ضخ الدم خاصة في الساقين، فينتج عنه تمدد في الأوردة وانتفاخها وعدم قدرتها على توصيل الدم للقلب، وينشأ عن ذلك تجمع للدم في الأوردة. ومن بين أسباب هذا المرض الوقوف لفترات طويلة، زيادة الوزن، كما أن استعمال أقراص منع الحمل لسنوات طويلة يزيد من احتمالية الإصابة بدوالي الساقين. كذلك الحمل في بعض الأحيان من بين أسباب ظهور دوالي الساقين. ولعلاجها سأقترح عليكم طريقتين بمواد طبيعية بسيطة وغير مكلفة. الطريقة الأولى هي باستخدام الزيوت الطبيعية وخاصة زيت الزيتون، وذلك بدلك الساقين بزيت الزيتون لتحسين الدورة الدموية في الجسم، خاصة في الساقين، مع رفعهما بمستوى أكبر عن باقي الجسم لتخفيف الضغط عليهما. قومي بالاستلقاء على الظهر مع رفع الرجلين أثناء هذا المساج، فهو جد فعال في تحسين حركة الدم في الساقين، وستشعرين حتما بالراحة بعدها. الطريقة الثانية وهي دهان، يمكنك تحضيره بأبسط المكونات من مطبخك. سنحتاج إلى ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، فهذا الأخير جد فعال في علاج الالتهابات وتحسين ضخ الدم، كما أنه مفيد في تخفيف الوزن. سنحتاج كذلك إلى نصف كأس من عصير البصل، فالبصل يحسن من توزيع البروتينات في الجسم بشكل جيد. سنحتاج إلى 5 حبات من الثوم، حيث نقوم ببشرها على هذا الشكل. سنحتاج أيضا إلى ملعقتين من خل التفاح، ونقوم بخلط هذه المكونات في إناء مناسب. لنحصل على خليط أو دهان بهذا الشكل. قومي بتطبيق هذه الخلطة على الساقين مع تدليكهم قليلا، ثم اتركيها عليهم لمدة 30 دقيقة واغسليهم، ويستحسن استخدام هذه الخلطة قبل الاستحمام. كرري هذه العملية مرتين في الأسبوع، وفي غضون شهر بإذن الله ستلاحظين اختفاء تدريجي لدوالي الساقين بطرق طبيعية وبدون أضرار جانبية وبدون تكاليف. أتمنى أن تفيدكم وصفة اليوم. لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك بالقناة للمزيد من الوصفات المجربة والفعالة. شكرا على متابعتكم، وإلى اللقاء في وصفة قادمة بإذن الله.